اكادير، مزوجه ومطلقة وعندي وليد في عمره 3 سنين. ما كرهتش شي ولد الناس كان قابل يتزوج بيا، بغيت ولدي يبقى معايا ولا كان ولد الناس وقد زعما بغا ما قادش يخدم على ولدي يخليني نخدم عليه ونتعاونوا انا وياه بجوج الصاير على كل شيء، واللي بغاني نريح في الدار ما عنديش مشكل. بس غير الوجه اللي عطاه لي النهار الاول يبقى معايا به، وانا تحرمت من كلمة بابا. انا كبرت بلا بابا، ما بغيتش ولدي يتحرم من ديك الكلمة، وما كرهتش ولد الناس يديروا ولدو ويديروا فهمتي اللي كبر ولدي، حيت انا ولدي باقا صغير. ما كرهتش من نتزوج داك الراجل اللي غنتزوج به ولدي يقول ليه بابا، حتى هو يبغي يديرو بحال ولدو. ولا ليه حاج ماشي اللي كنطلب. والعمر كنتي قلتي لي شحال؟ انا العمر ديال السيد اللي غنتزوج به من 30 عام حتى 40 عام. بغيت انسان يكون بعقلو وصافي. من 30 عام حتى 40 عام. واخا، شكون هاد ولد الناس اللي سمع النداء ديال هاد السيدة وفعلا هو ولد الناس؟ انا كنهضر على ولد الناس، كنهضروا على ولاد الناس. شكون هاد ولد الناس اللي مهتم بهاد السيدة وباغي المعقول؟ وباغي المعقول. ايشامو، شكرا شكرا. ها هما الناس كيكرموا فيك، كيتهلاو فيك. ما يعطيهم امبراطور الخوف، مرحبا. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها ونطلعوه، ولكن يكون شي ولد الناس معقول. شي اللي بغيت. طلع لي السي ظريف. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ها انت، ها الطولة والجريده واللحية، ولكن الرجولة والو. انت شو دابا قداش لحيتو تنشف ضايا، ولكن ملي تجي تشوف تحس تدير دوك الصناطات ديال القلب. انا كنسميهم الصناطات ديال الرجولة. ما كتلقاش الرجولة كاينه، كتلقى بنادم فيه 200 كيلو واللحية وما عرفت شنو هو، ولكن انت رجليت ما فيش. دابا انت طالع وطالب الكيست ومرون الدنيا وطالع وساكت بحال المشيش بحال الوليه. شكون قال لك تعذب راسك وتكرفس راسك وتشوه راسك قدام عباد الله ويشوه تصويرتك مشوه راسك براسك؟ شكون اللي كلفك؟ ما فهمتش. دابا السيدة حنا كنتعاونوا مع، دابا كاين، تخيل معايا ان كاين بعض الناس كيفرحوها بفلوسهم. ها هو السيد جا فرحها بفلوسه، جا عطى قيامه فلوس حيدها من جيبو وعطاها باش تخلي السيدة تفرح. تخيل معايا ان واحد ما فيهش ترجليت على انه حتى يقدر يكبح المنكر اللي فيه. جيت هاد المراة وما يطلعش، يعني غير يستسلم، غير ما يطلعش باش يكبح داك المنكر اللي فيه، ما قدرش، غير فراني داك القلة المعقول اللي فيه. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضل اسيدي. تسمعني؟ انا بغي نشوفك، انا بغيت نسمعك. السلام عليكم سي فقيه، كي داير؟ بخير. انت اللي خارج في 12 ونص، سير. انت راك ما كتدخلش للدار، انت تتولي تدخل للدار وطلع معايا. حنا خصنا شي واحد يكون جالس في الدار، جالس في الدار مرتاح مع راسو، ضميره مرتاح، كل شيء عنده مرتاح. هذا بعدا واقف ومخلوع، ما عرفتش شكون اللي تابع، واش تابع ولا متبوع، واقف وديرها. طوموبيلات دايزين بالرويض مع الشتاء. حنا بغينا شي واحد يكون معقول لهاد السيدة، يكون عنده ما بين 30 عام و 40 عام. يا الله وجهك السبع. يا الله السيد زيرو كرمك. يا ها هو السيد، يلاه دابا ما تعرفوش شكون هو كاع. ها هو داير داك الممثل، داك الكحلوش، داك الدري، داك الممثل، داك الكحيل، داك اللي كيضحك عينيه خارجين دايرين ها. يا ليلي يا ربي. عرفتوه؟ ديروا في البروفيل. ما تعرفوش شكون هو كاع، واش ايوب الكعبي، واش نصيري، واش ما تعرفش شكون هو كاع. هو كيكرم في هاد السيدة وكيتهلا فيها، الله يكبر به. ها هو صيفط لها السبع. تخيل معايا دابا ان السيد هذا جبد فلوسه بالترج اللي فيه وما طلعش يتفلى، عطى للسيدة واحد الدعم نفسي، انها امراة كانت مزوجه واحد الراجل يعني كيسكر وكيتناول المسائل اللي هذا وكيضربها وطلقها وما عطاش النفقة لولدها، ودابا هي طالعه باغي نقلبوا على ولد الناس. تخيل معايا ان واحد كيصيفط من فلوسه باش يفرحها، واحد ما قدرش هذاك الخبث اللي فيه يفراني، اي فراني، يعني هو خبيث خبيث وولد الحرام مقطر، وما قدرش يحبس يفراني راسو ولو واحد الثانية وما يطلعش ويخلي انسان ولد الناس يطلع. شتي الفرق كي داير؟ شتي الفرق؟ حنا دابا شكرا اخويا ازيرو، الله يكبر بك والله يحفظك، وشكرا بزاف والله تشكر على هذه الحركة الطيبة منك. الله يسر امرك خويا، الله يحفظك، الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما كنسمعكش اخويا، حيد يدك من الثقبه. واخا خويا، واخا. الو. واخا، السلام عليكم. حيدوك الصناطات، حيدو. اسمعني مزيان دابا؟ المهم تي شوف، حيد لي زياد البلوتوث، طفي البلوتوث، طفي البلوتوث، هود داك الشرجم، هودو، هود داك الشريجم ديال التليفون، الشريجم الفوقاني هودو، الشريجم بحال اللي غتمشي للويفي، الشريجم ها انت شوف، هبط هبط الشريجم، هبط الشريجم بحال اللي غتمشي للويفي، شوف ها، شوف فيا، شوف فيا، ها انت شوف هنا، هبط الشريجم، عاد فين كيشوف، شوف فيا هنا. الو. الو، السلام عليكم. السلام عليكم، قول لي. Oui حبيبي. فين ساكن انت؟ انا ساكن في اليابان. الله اكبر، اليابان. Oui. اش كدير تما؟ عندي restaurant. وريني اليابان من الشرجم. واخا، بقى معايا احسن. هاي. عندنا الصباح دابا. فين هو ال restaurant ديالك؟ انتم انا عندي الصباح ما خدامش، عندي واقفة دابا شوية حاليا. عندك restaurant ديالك؟ Oui، دابا كندير في الاشغالات ديالي. ايوا هاد السيدة سمعتي النداء ديالها؟ سمعت النداء، عندها وليد، والده مزوجه مطلقه. اييه. وقالت لك باغا تولد ولد الناس. قول لي كتشرب؟ لا. الله يا ودي. ها. ها. كتشرب؟ لا. اوي. رانا ولد درب كبير ها فخي. ولد درب كبير ما طاحش مع وما ديرش معايا قلة ترجليت. ولد درب كبير كنعرف ولاد درب كبير الرجولة. وجيني من الاخر كاينه شريبه مرة مرة. مرة مرة oui. ما يسالش يكذب. شوف وانت اش غنديو معنا عشبر؟ ما بغيتش ندخل في شيء، ما بغيتش. شوف اسمعني. واش غنديو معنا؟ شوف اش غنديو معنا غير شبر، ما نديو معنا والو. الله يهديك، كلشي فايت. انسان عا يقول لي كاين يقول حتى انسان ما كاع ما يدير من غير شريبه. اش دير؟ كدير شي شوية سطيرات. كنقارو. انت السيد هو كيكرم فك. هاد ازيرو ها هو صيفط لك، صيفط لك النمر، صيفط لك. وانت عندك restaurant ما تصيفطش، ما صيفطتي السيدة. عندك restaurant ما صيفطتي لا والو، لا السبع لا والو. صيفط لها بريدة. لا بغا نسولك واحد. قول لي. هضر ديال درب سلطان ياك؟ واخا ماشي مشكل. بغا نسولك اخو الفقيه، الا كان ممكن، الا كان ممكن قبل ما ندوي معاها، واش ولدها ممكن يدخل في حاله مدنية الا تزوجت بها؟ حاله مدنية ديالي. ولدي عنده حاله مدنية على باه ما Donc ما تقدرش تحولي لا. كيفاش حاله مدنية دي؟ زعما مدخلو بكنيتي. وعلاش؟ وبغيت تسمى ولدي بحال ولدي، زعما غادي نربي بحال ولدي. ماشي غيكون عندي ولدي بكنيه. واش هادي كاينه في الشرع والقانون ولا ما كايناش؟ هادشي بغا نسولك السي الفقيه. باغي تربي؟ ايوا غادي نحسب بحال ولدي، داكشي علاش. واش باغي تربي؟ باغي نربي، داكشي علاش بغا نسولك. ربي الشعر، ربي لما راه تعطيني مربي الشعر، راه ابتقار. الشعر شي ما كاين ربي مربي. لما تعطيني ابتقار. الشعر كاين مربي، شتي. هبط. حالة مدنية تدخل فيها، علاش بغيتي تدخل السيد؟ بغات تنكر ليه الهوية ديالو؟ السيد راه با هذاك راه كنيتو غتبقى ليه، وزوينة ديال نربيه وندير ليه، نربيه ونمرطو، نربيه وندير ليه. هذا ما بقيتي ما بغيت تربي، انت وليتي باغي دابا بغيتي دير ال chantage تاعي. عاودي لينا النداء ديالك، عاودي. اسماء من اكادير، في عمري 28 عام، مجوجة ومطلقة وعندي وليد في عمرو عامين و10 شهور، وبغيت شي ولد الناس اللي تزوج بيه على سنة الله ورسوله ويبغي ليا ولدي بحال ولدو، وانا راه ما يتسالني غير نكون ماشي غا اي حاجة قالها لي غادي نديرها. عاودي لي القصة ديالك من جديد، عرفي براسك وعاودي لي كيفاش نوقع لك بالضبط، عاودي. اللي وقع لي السي الفقيه انني كنت مزوجه بواحد الانسان اللي حاشا نقولوا عليه انسان، ولكن كتب ديال الله وتلاقيت معاه. كنت بغيت نتزوج وصبرت، صبرت 4 سنين تاع الزواج، صبرت على اساس بغيتش نحمل هذا اللقب تاع مطلقه، حيت السي الفقيه فيما كتمشي كتخدمي فبنادم كيعرفك مطلقه وهذاك الشيء، باقا صغيرة كلشي كيسمع فيك وكلشي والله مرضت، والله ما كرهتش نستقر في داري، كون ولد الناس نتزوج بيا ونريح في الدار. هادشي اللي كاين. كان على قد الحال وبغاني نتعاون معاه على الزمان، راه ما عنديش مشكل، انا ما يكونش غامبلي، حيت داك السيد اللي كنت مزوجه به مرضني بزاف في حياتي، كنعيط ليه فين كاين داكشي ماشي سوقك، كيمشي كيغبر كيشرب، فاش كنجي نقول ليه غير فيك انتي ولا شي حاجة كنصدق واكله العصا، كنتفكر داكشي السي الفقيه كنمرض حق الله. لا حول ولا قوة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي داير السي الفقيه، لاباس عليك؟ تفضل اخويا، كاميرا ديالك. انا اخويا شكرا على القبول. مرحبا. درت الكاميرا دابا شفتها بحال كيبان لي على نص في السيف. OK هاي صافي كنبان ياك؟ لا بالعمى بصح والله الا درت الكاميرا بالله ما عرفتش. هاي السيف، هاي بانت صافي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شحال لينا الضوء الا ممكن؟ ها هو هاي فوق راسي. معذرة ماشي ما حسناش. ماشي مشكل سيدي، بخير. لاباس عليك، كي داير؟ الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. الله يبارك فيك اخويا حتى انت. سمعتي النداء ديال هاد السيدة كامل ولا لا؟ اياش سمعت النداء كله، شي وحدين الله يستر كيطلعوا كيتفلاو صافي، ما عرفتش الناس علاش ما مأدبهاش. أنا سمعت عندها وليد وعندها 29 سنة وساكنه مع ماماها وكارين دويره في المغرب. انا كنت عايش في امريكا 22 سنة ودخلت المغرب définitif، ودابا كنخدم في الطوموبيلات، كنجيب طوموبيلات دوك les Mercedes AMG وداك الشيء وكنبيعوهم في المغرب. عندنا l'atelier في المغرب تنديروا ال débosselage وداك الشيء ديال الجانطات، وانا خدمت هي déplacement، كنمشي بحال دابا يومين 3 ايام ونرجع نجيب السلعة وداك الشيء ونعاود نرجع. هادشي اللي كندير دابا. انا دابا حاليا في امريكا وغادي نرجع في 15 فيفري قبل رمضان بيومين. قول لي يا خويا، فايت مزوج؟ مزوج بامريكيه وطلق 7 شحال هادي. غير طلعتك امريكان؟ لا جيت قريت هنايا، عندي ال bachelor، عندي bachelor في science. نهضر معايا بالعربية خوك ما قاريش. بحال قلتي خديت بحال قلتي ماشي بكالوريا، بحال 3 سنين فوق البكالوريا وداكشي ديال les PC وال programmation، داكشي ديال بحال دابا كندخل طوموبيله كنشدها كنبروغراميها في الكمبيوتر وتعطيني بالضبط شنو خصني ندير لها باش ترجع. وكيجيو عندي للمغرب وكان نمشي نجي هنا عاوتاني نشوفهم. من ناحية déplacement ماشي مشكل. وهي بالنسبة ليا انا والله الا عجب، مسكينه ظريفه، الله عمرها دار، وداك الشيء اللي قالته انا ما عنديش عليه شي اعتراض. واخا، وانت باليمن بليش؟ لا، ما كان كمي، ما كنشرب وكنصلي وكل شيء. بغيتي كاع نقرا لك شي قران تسمعني باش تعرفيني راه ما تتفلاش، ماشي مشكل، انا مستعد. مزيان سيدي، الله يبارك. انت الاصل ديالك منين؟ ترغيني. طرغيني. الله الله الله. زيت العود بعدا، زيت العود والعسل، ما تخافش، ما تخممش ليه. تحياتي الناس ديال الصراغنه، الله يعمرهم الدار. الله يحفظك هذيك. واخا، قول لي انت شنو هما الشروط ديالك؟ اخويا انا الاخت قالت الشروط ديال اللي كان اي راجل كيتمناهم. قالت كان نتساعد مع الراجل. انا ما بغيتهاش تخدم، تقابل الوليد ديالها ونعيشوا مرتاحين. واحد كيوصل واحد certain âge صافي كيبغي يريح، ما كيبقاش بغى ينقص. ما كنشرب، ما تنكمي، ما كندير والو، كنصلي وعايش حياتي نقية. والحمد لله، باين من وجهك انسان طيب صراحه. الله يبارك فيك اخويا. تتبان انسان راجل مزيان. واخا، تفضل هضر مع السيده، تفضل. السلام عليكم اختي، بغيت غير نسولك شحال هادي باش طلقتي بداك السيد؟ انت حيدي. واخا، دابا هضري. كنسمعها مزيان. تفضل. لا، الصوت كنسمع مزيان. عام باش تفرقتي معاه؟ لا، عامين، عامين. او عامين، عامين. وكيسكن في نفس المدينة اللي فيها انت ولا خارج عليها؟ هو خارج، لا. اه OK، ما كاين مشكل. انت الطبيعة ديالك عصبية ولا كتفاهمي؟ الحمد لله، والله انا فيما كاع كنحس براسي مضغوطه وهذا، خصوصا الحمد لله دابا هاد الاواخر وليت مزيان. ما نسمعوكش مزيان، لو حبذا تزيدي شوية بصوتك، هزي صوتك شوية. نهضر بالجهد بحال هكا. اه، دابا مزيان، تفضل. اه، كنزيد. قال لك واش انت عصبية ولا كي دايرة على العقلية ديالك؟ لا، انا ماشي عصبيه. OK. يعني كتقبلي الامور، كتخلي الماء منين يدوز ولا انا لا تقلقت ساعة كنبكي، انا ما كنغوتش. لا، ساعات كتبكي، صافي، مزيان. مزيان هذيك. ايوا، والوليد ديال قلتي، والله يسمحي لي راه باقي ما شديش هذه، عنده عام قلتي ولا عامين؟ لا، ولدي في شهر 3 غيكمل 3 سنين، عنده عامين و10 شهور. اه، 3 سنين. شنو سميتو؟ ولدي سميتو فهد. فهد، اه فهد، غزاله سميه. سميتو. مزيانه. وعندك المشكلة ديال السكن، الدار البيضاء مزيانه لك الدار البيضاء ولا كتجيك شوية ماشي هي هذيك؟ انا الصراحة ما عمري خرجت اكادير، انا في ديالي ما خرجت أكادير. انا عندي la famille في اكادير، في حي الشرف وفي انزي، وخديت عندي واحد بنيو فيها تما، غناخذ appartement في ذاك l'immeuble غنبنيو تما، وعندي الدار في المنصوريه حدا المحمديه، هذيك تندوزو فيها الصيف. donc بالنسبة للسكن غادي يكون 100% غيكون في كازا، حيت الخدمة ديالي كلها في كازا انا، داكشي علاش. ما عنديش مشكل، انا فيما كنرجع غنكون معاه، ما عنديش مشكل. وقلتي عندك والده ديالك ياك معاك، ساكنة معاك؟ اه، ماما، كاينه. اه، انا ما عنديش. إيه، حيت ما بغيتش ما تنسمعوكش مزيان، عا قربي الصوت وزيدي قربي الكاميرا، ما تنسمعوكش. قلت لك ماما ساكنة معايا، حيت ما بغاتش تخليني نسكن بوحدي، داكشي علاش كاينه معايا. اما هي ساكنة مع خويا، ولكن فاش طلقت ما فهمتي، ما قدرناش نتجمعوا كلشي في دار وحده، انا ولدي وخويا وعاود خويا ومراته وولادهم. داكشي علاش فهمتي، اذا ما بغاش تخليني نكري بوحدي، سكنات معايا. ومنها كتخدم ليا ولدي فاش كنخدم. هي مكاريه ولا شارين الدار؟ لا، ماما كاينه في الدار ديال خويا. OK، انا ما عنديش اعتراض امك تسكن معنا، ما كاين حتى مشكل. انا ما غادي نكون انا وياك والوليد، ولا بغا ماك بغات تسكن معنا ما كاين حتى مشكل. انا زعما العقلية ديالي ساهله، عشت في امريكا، طولت شويه، ما كنتعصب، ما كنغوت، ما والو. داك الشيء عندي الحمد لله ساهل. هادشي اللي بغيت. انا عاود كليني مزيان وصافي. علاش ما هي داكشي، الحمد لله، ما غنشكرش راسي ولكن كنطيب. ان شاء الله، ان شاء الله. انا كنطيب شي شويه، كان مع الواحد كيعيش في الغربة تيحاول قلت الماكلة سميتو ما عنديش مع الماكلة المغربية صراحة. ولكن ماشي. لا، كندير الشهيوات المغربيات، ماشي مشكل. كندير البسطيله وكسكسو، ندير بداز، وندير رفيسه بالدجاج. واخا نمتحنوك بحكم انت راجل. يلا. وكطيب هذا الشيء، زعما انا نوعا ما تقتش. يلا. ولكن تحدي. ماشي ما تقتش، ما تيقتش، ولكن ها باش نسمع، حيت واخا. يعجبني انا راجل كيعوي على راسو، كيطيب مزيان، خصوصا ان الناس ديال الغربة الغربة كتحك شويه، كتخليك تعوي على راسك. بصح. مثلا دابا انت قلتي كتعرف دير كسكسو، كيفاش كدير كسكسو؟ والعيالات معنا هنا كيتصنتوا، غيقولوا والله الا هذا راجل مزيان كيعرف يطيب ولا عاد كيخربق. دابا ماشي العيال مشكل. كيحكموا عليك. المهم الكسكسو على كاين انواع ديال الكسكسو. الرشه الاولى بعدا كترشو بالماء وتحربلو مزيان وما تخليش في ذاك اللمب، ذاك الطريفات الكبار. ومن بعد كدير في الطنجره، كدير اللحم، كدير البصلاص، كتجبير، تحميره، الربيع، شوية السمن، زيت العود، وتخلي داك الشيء تيتقلى. من بعد ترمي حتى كيتقلى مزيان. وحاجه ما كتحطهاش في ال départ هو ما كتحط الخيزو، بطاطا ما كتحطهاش في البديه، وما كتحطش الدار القرعة الخضراء في البديه، والبصله كتحط في البديه، حيت هذوك تيطيبوا بالزربه، غادي يتفرتكوا كلهم. ملي كيكسكسو كيطيب، الطيبة الثانية ولا الثالثة عاد كترمي الخيزو والقرعه وداك الشيء اللي كيكون خفيف. شي ناس كيديروا الفول، كتخليه يطيب شي الطيبة الاخرى هي فاش كتدخل القرعة والخيزو وداك الشيء. بعد ما كيكمل كتصفي الماء البلول وكدير كسكسو، كدير مع شوية ديال السمن وتبدا تحربلو بيديك تا تقادو مزيان واللي زوين وملح مزيان. كتصاوب ديك الحفيره، دير فيها اللحم الوسط والخيزو، كتجيب كل خيزو، شوية ديال القرعة هنا على اليسار، شوية ديال هادي هنا، شوية ديال هيدا، تا من بعد كتبقى تسقيه. ولا بغيتي تقادو مزيان كسكسو، كديري الدغميره ديال البصله معسله بالزبيب، كديرها الوسط. برافو عليك. كان عندي جوج ديال ال restaurants في امريكا. كان عندي وحده طاليانيه، El Panino. بارك الله، الصلاة عبدي. El Panino Pizza Pasta House، وكانت شحال من restaurant مغربية سميتها Fez Mediterranean Cuisine. ودابا ان شاء الله في المغرب راني ناوي نحل شي restaurant اخرى عاوتاني. الله يسهل عليك يا ربي. انت راه باقا واحد الحلقة من ايام الطياب، شتيها؟ لا لا، ناضي، تبارك الله عليك. ايوا، هادشي اللي كاين. دابا هذا الراجل الامنية ديال اي امراه، يعني كتعرف دابا بزاف ديال الرجال دابا معكازي، ما يعرفش يطيب حتى بيضة اغلبيه. وني نتعاونوا في الطياب، ماشي انا اللي غنطيب ديما، حيت غنكون خدام. حاجة باينة هذه حاجة باينة اسيدي. تعاون مزيان. اسيدي، الله يجعل كل شيء مبارك والله يسر الامور. الله يبارك فيك اخويا. واخا، عندك شي كلام ما تضيف؟ عندك شي حاجة ما تضيفها؟ عندك شي حاجة بغيت تسول السيده؟ نحن حنا مجموعين، تفضل، ولا السيدة بغات انا ما عارفش دابا كيفاش نديروا باش نهضروا. كيف قلت لك، انا فيفري 15 غندخل المغرب، يومين قبل رمضان. وبالنسبة كيفاش نتصلوا نهضروا بالتليفون، ما عرفتش انا، خصني توريني كيفاش ندير لها، او لا نقدر نعطيها الرقم ديالي انا دابا direct، ماشي مشكل. كيفاش الرقم ديالك direct؟ نقدر نعطيك الرقم ديالي ديال هنا امريكا، وملي كنت دابا هنا. نعطيه لك دابا قبل تكتبوا انت وهي طيب، دابا هنا في ال live. ماشي مشكل، انا ما الناس ما عندهم ما يديروا بتليفوني، واخا يقيدوه، ماشي مشكل. هبط، الله يغرق لك الرويد. تفرح حتى قلت لي قلت الله يا رب. هبط، الله يغرق لك الرويد يا وليدي، هبط. حال الله العظيم ما ارتحيت نهائيا، جنوني ما قبلوش. انا معاك، قال الجنون لك غنعطيك الجنون ديالي ما قبلوش نهائيا، ما حملتو ما قبلتو. الحمد لله على كل حال، ماشي. وانا راه عندي واحد الجنون، راه الا ما قبلوش شي واحد، لا ما دوزوش في السكانير، صافي، فهمتي؟ دابا نعطيك عليه لاباس عليه. دابا هذا تيقول لك نعطي النمرة ديالي في ال live فيه 32000 واحد. دابا انت دابا اللي تعطي النمرة ديالك قدام 32000 واحد، هذه الاولى. وثاني حاجة، السيدة راه باغا شي ولد الناس يكون على قد الحال ودريويش، حيت انت ما باغي، انت والله ما باغي تزوج شي، انت والله ما باغي تزوج. ومن طلعتي وانت الاشهارات، اشهار في اشهار، اشهار في اشهار، اشهار في اشهار، عندي وعندي وعندي وعندي. انت راك باين انت ما باغيش تتزوج وما غاديش تتزوج. وهاد السيدة هذه ما تفلاش عليها. عاود اختي النداء ديالك. معكم اسماء.